خلينا بقى ندخل في اجواء مباراه بكره ان شاء الله، الاهلي وسيراميكا، ونشوف كولر والشناوي قالوا ايه النهارده في المؤتمر الصحفي، ونرجع نتكلم في موضوعات مهمه جدا جدا، ونرد على كل من يحاول ان يقلل من انجاز النادي الاهلي ومن تاريخ النادي الاهلي. خلينا نطلع نشوف في المؤتمر الصحفي ماذا قال كولر والشناوي، ونرجع نكمل بقى مع حضراتكم مره اخرى. Freuen wir uns, wenn das Stadion voll sein wird und ja, unsere Fans uns anfeuern, damit wir so richtig Energie haben. كلمة تحضير كلمة كبيرة شوية عن اللي احنا بنشوفه بقالنا يومين. احنا لعبنا ماتش قوي جدا يوم الجمعة، يوم السبت اتمرنا في جدة، احنا لسه جايين امبارح بالليل متأخر، اتمرنا تمرينة واحدة في جدة، تمرينة الناس اللي ما شاركتش في الماتش بتاع يوم الجمعة، واللعيبة اللي شاركت كانت في الفندق في الجيم بتعمل استشفاء، اتمرنت مع مجموعة صغيرة يوم السبت، بعد كده سافرنا لسه جايين امبارح بالليل. النهاردة اللعيبة اللي شاركت في الماتش هتنزل معانا التمرين النهارده، لكن التمرين ما يقدرش ان هو يبقى تمرين شديد او قوي، لان احنا لسه في مرحله الاستشفاء واعاده البناء البدني عشان نقدر ان احنا نلعب ماتش بكره مره ثانيه. ففكره الاستعداد او التحضير دي يعني هتبقى فيها صعوبه كبيره جدا في ظل هذه الظروف، لكن احنا بدانا الشكل النظري، اتفرجنا على فيديو فيه عن تحليل لماتش لفريق سيراميكا، وانا قلت اللعيبه بشكل واضح، واللعيبه متهيألي مدركه ده جدا، فريق سيراميكا فريق قوي جدا، فريق محترم جدا، بيلعب كره كويسه، هيحتاج مننا مجهود كبير جدا عشان نقدر ان احنا نجاريه بكره، هنقدر محتاجين تركيزنا يكون 100%، محتاجين ان احنا نكون ذهنيا وبدنيا في اعلى مستويات عشان نقدر نتخطى فريق بالقوه دي. وده اللعيبه عارفاه واحنا عارفينه، وبنحاول ان احنا نتكلم فيه طول الوقت من اول ما وصلنا هنا. بنتمنى بكره، ودي نقطه قوه لينا محتاجينها بكره جدا، هي الجمهور. نتمنى ان جمهور النادي الاهلي يقفل الملعب بكره، لان هو ده اللي هيدينا طاقه ان احنا نقدر ان احنا نضغط، ان احنا نقدر ان احنا نتحرك، ان احنا نقدر ان احنا نطلع من الحاله دي بسرعه، وان احنا نكون في احسن حاله. سلاح قوي جدا سلاح جمهور النادي الاهلي، وبتمنى ان هو يكون معانا بكره، ان ده هيفرق معانا كتير. So dass wir natürlich ein großes Kader haben und dementsprechend ja wird morgen sicher auch die eine oder andere Änderung geben. Aber das ist noch nicht für heute schon vorgesehen, dass wir das schon kommunizieren. Wir werden das dann kurz vor dem Spiel mitteilen und dementsprechend eben wissen unsere Spieler, was zu tun ist und kennen diesen Rhythmus, weil wir schon seit Wochen in diesem Rhythmus spielen. Und dementsprechend gilt es, sich zu konzentrieren und das abzurufen, was wir müssen, damit wir schlussendlich dann als Sieger vom Platz gehen können. أعتقد إن إحنا مع حضرتك حق، لكن إحنا لعيبتنا عندها خبرات كبيرة جدا، إنها قدرت تقدر تتعامل مع رتم زي كده، دي مش حاجة جديدة عليهم. إحنا من السنة اللي فاتت وإحنا تقريبا الموسم اللي فات برضه كان بيجينا لحظات كده في الموسم كنا بنلعب بالريتم ده، لعيبتنا متعودة على الريتم ده وعارفة تتعامل معاه إزاي، عندهم الخبرات كيفية التعامل مع الريتم ده، لكن إحنا بنحاول طبعا هنطلع أحسن ما عندنا. بكره بالتاكيد احنا عندنا قائمه كبيره جدا من اللاعبين، فيها لاعبين كتير مميزه، فبالتاكيد بكره هيبقى في تغييرات او تعديلات في التشكيله وناس هتلعب لاول مره، لكن ده مش مكانه النهارده ان انا ولا وقته ان انا اقول قبل المباراه مين موجود ومين مش موجود او تشكيل، التشكيل بيتم اعلانه قبل المباراه مباشره، لكن في النهايه اي 11 هيتم اختيارهم للمباراه انا متاكد واثق فيهم وعارف ان هم هيقدروا يتعاملوا ازاي مع الموقف اللي احنا فيه والضغط ده، لان خبراتهم تسمح بده. اهم حاجه بالنسبه لي هي بكره هتبقى عنصر التركيز، نقطه التركيز دي هي اهم حاجه، ان اللعيبه تبقى في قمه تركيزها وتقدر تطلع كل ما عندها عشان تقدر تتخطى ماتش صعب زي ده. Unsere Spieler kennen solche Spiele. Also es ist ein Halbfinale. Wir können ins Finale kommen, wir können einen Titel holen. Wir haben in diesem Jahr noch keinen Titel geholt. Wir haben drei Wettbewerbe gespielt und noch keinen Titel geholt. Also da muss jeder Spieler muss so heiß sein, um endlich in dem Jahr einen Titel zu holen, dass wir das dementsprechend dann auch so umsetzen, wie wir uns das vornehmen und alles dafür tun und nicht jammern, okay, zu viel, die haben eine Woche Pause. Ja, okay, ist vielleicht auch gut, wenn man regelmäßig spielt, weil dann ist man im Rhythmus. Ja. Wenn man natürlich auch wieder längere Zeit dann nicht spielt, dann braucht man wieder gewisse Zeit, damit man ins Spiel reinkommt. Und das haben wir nicht. Wir sind
Wir laufen auf Hochtouren und dementsprechend bin ich überzeugt, dass das morgen auch gut klappen kann. لا خالص، انا متاكد، عارف، واثق في لعيبتي جدا، وعارف ان هم مقدرين حجم المسؤوليه جدا، وان هم هيعملوا كل حاجه عندهم عشان خاطر احنا لغايه دلوقتي في اول موسم، من اول موسم شاركنا في 3 بطولات، خسرنا نعتبر 3 بطولات اللي احنا شاركنا فيهم، فاللعيبه عارفه المسؤوليه دي كويس جدا، ان الموضوع ما فيش مجال فيه للتهاون، لازم هنجيب لازم اقصى ما عندنا عشان خاطر ناخد اول بطوله النادي الاهلي. النادي الاهلي يخسر 3 بطولات دي مش حاجه هينه، فاللعيبه مقدره المسؤوليه دي جدا، وعارفين ايه اللي قدامهم وايه اللي احنا محتاجينه. واحنا داخلين على نص نهائي او قبل نهائي، قبل نهائي قبل نهائي في اي بطوله اسمه قبل نهائي، لازم تدي فيه كل حاجه، فاللعيبه عارفه مسؤولياتها، احنا عارفين مسؤوليتنا، مركزين، ما عندناش مجال للشكوى وان احنا نشتكي. احنا تعبانين والتانيين مريحين، ما فيش الكلام ده، ومش هندور على اي اعذار. وخصوصا ان برضو ممكن واحد يبص للموضوع من ناحيه تانيه، ان احنا بنلعب ماتشات معناه ان احنا رتمنا كويس، ان احنا داخلين في رتم ماتشات عكس فرق تانية ممكن تكون لما بتاخد اجازه طويله بتحتاج وقت اطول عشان تخش في رتم الماتشات. يعني احنا تركيزنا حاضر، ذهنيا حاضرين وقادرين، وان شاء الله باذن الله احنا هنعمل كل ما نقدر عليه عشان نقدر ان احنا نتخطى ماتش بكره وناخد اللقب ده المهم جدا للنادي. أكيد طبعا المباراة، احنا عارفين ان المباراة بالنسبة لنا يعني مباراة صعبة جدا، واحنا عارفين فريق سيراميكا كويس جدا، لسه لاعبينها من قريب، وزي الكوتش ما قال احنا لسه واصلين امبارح بالليل. احنا دلوقتي بنحضر المباراة، يعني اتفرجنا على الفرقة النهاردة، عندنا تمرين النهاردة وبنحضر بشكل كويس، واللعيبة بتاعة النادي الأهلي عارفة المباراة صعبة، وده اللي احنا اتكلمنا فيه، وعارفين البطولة دي مهمة بالنسبة لنا ومهمة للجمهور، عشان كده احنا ان شاء الله ربنا يكرمنا بكرة ويوفقنا ونصعد للنهائي ان شاء الله.